اللي بيدعي كذبا ان الامن اعتقلني هذا كلام غير صحيح، ليس دفاعا عن الامن ولكن لم يحدث، لان انا راجل صادق. بس الامن يعتقلني؟ لا اعتقد. الامن بتاعنا جبروت طبعا لا خلاف، لكنهم لم يصلوا الى هذه الدرجه من الظلم الشديد ان هم يعتقلوا اعظم فنان في العالم غنى الوطن على حسابه من جيبه. انا عامل رجولة ولادك في وش اللي خان سفينة نجاتك لبر الامان، وصرخة وحوشك معاهم جيوشك تبيض وشوشك في ارض الله. لما دول يجوا يعتقلوني يبقى لا مؤاخذة. الحاجة التانية وهي الخطيرة جدا، الامن بتاعنا. انا تذكرت لما يجي كمان يعتقلني في العيد، خدوا بالكم، افتكرت والله رحمة الله عليهم بقى جميعا السادات عندما تم القبض على الشيخ المحلاوي في اسكندرية وتم اغتيال الرئيس انور السادات، وطلع المحلاوي قال خدني من بيتي من وسط عيالي في العيد، ربي خده من وسط جنوده كلهم في العيد. ليه؟ لأن ربك وما كان ربك ناسيا. الحاجة التانية والخطيرة جدا، هل يقدروا يعملوا كده؟ يقدروا طبعا. قلت للرئيس السيسي هذا الكلام لما يحصل معايا كده يا ريس، وانا راجل كنت من الناس اللي مأيداك بقوة وبدافع عنك بقوة، ويتعمل معايا كده وانت لا تفعل لي شيء، هذا الكلام مرفوض تماما ولا اصدقه انك لا تعلم. لا، انت تعلم كويس قوي كل صغيرة كبيرة في هذا البلد. خلي بالكم، لو حد مس شعره مني او من ولادي زي ما حصل زمان ايام حبيبي العدلي، مش مصر بس اللي هتبقى عارفه، العالم كله. والله ثلاثة اقسم بالله العظيم الذي لا اله الا هو، للعالم كله يعرف مدى الظلم الواقع عليا، وبالتالي هيعرفوا مدى الظلم الواقع على باقي الناس الغلابه. واذا لم ترفع عني ظلم يا ريس، انا هعمل شيء لن يتخيله بشر ثلاثة بالله العظيم.